الساحة هذه تاع Petit Fichet، نقولها Petit Fichet ولا سيرج الحوس، مش عارف باللغة العربية كي مسمينها. اللي يعرف كي اسمها يكتب لنا في ال commentaire. انا من بكري نقولها Petit Fichet. مطار الخير تتساقط اليوم. نادرا ما كنا نشوفوا الناس هكا لابسين جلابه، ما شاء الله ما شاء الله. امطار الخير والبركة. هذه ثانوية عزة عبد القادر، هذه la rue كما نقولوا شارع عيسى تيدير. عيسى تيدير معروف غني عن التعريف رحمه الله. شوفوا من المسجد الكبير تاع مدينة سيدي بلعباس، مسجد أبو بكر الصديق. شوفوا هذه الرسومات هذه الجميلة والباهية. هنايا هذا ما شاء الله.